هناك الناشط الإعلامي محمد المذيب. أهلا بك محمد. السلام عليكم أخي. وعليكم السلام ورحمة الله. محمد، كيف هي مجريات الأوضاع اليوم في محافظة درعا؟ نعم أخي الكبير، تستمر معركة جنيف حوران ردا على تخاذل المجتمع الدولي والتهاون بالدم السوري. ففي درعا المحطة كان هناك قصف مدفعي وصاروخي من قبل قوات النظام استهدف حي طريق السد ومخيم درعا منذ الصباح، وذلك تزامنا مع حرب ضاربة يخوضها أبطال الجيش الحر ضد قوات النظام داخل المدينة. كما يقوم أبطال الجيش الحر بدك مواقع تمركز قوات النظام بالمدينة، حيث سمعت صباحا دوي انفجارات عنيفة ناتجة عن الاشتباكات المندلعة بين الجيش الحر وقوات النظام بالقرب من مدرسة 7 نيسان. ترافق ذلك مع قصف عنيف بالمدفعية الثقيلة والصواريخ على أحياء درعا البلد والمخيم. أما في درعا البلد أيضا القصف مستمر إلى هذه اللحظة ومكثف من قبل قوات النظام، حيث استهدفت الأحياء المحررة هناك منذ ساعات الصباح الأولى، وذلك بالتزامن مع استمرار الاشتباكات وتقدم ملحوظ لأبطال الجيش الحر على جبهة حي المنشية بعد تمكنه من تحرير عدة مباني فيها. وطيران الحربي أغار صباح اليوم على المزارع الممتدة بين درعا البلد والحدود الأردنية، كما عاد الطيران الحربي الميج ليغير على أحياء درعا البلد بعد ظهر اليوم. أما في بصرى الشام تم بعون الله صباح اليوم تحرير نقطة متقدمة في الحي الغربي، وهو منزل كان يتمركز به شبيحة النظام، وبعملية نوعية قام الأبطال بالتسلل إلى المنزل وزرع عبوة ناسفة وتفجيرها هناك، ثم اقتحام المبنى وتمشيطه بشكل كامل، وتم التمركز داخل هذا المبنى. وفي الشيخ مسكين لا تزال اشتباكات مستمرة على الجبهتين الشمالية والغربية بين أبطال الجيش الحر وشبيحة النظام، حيث أوقفوا محاولات اقتحام الأحياء المحررة، وتم قبل قليل تدمير دبابتين لعصابات النظام داخل المدينة وسط قصف عنيف من الشركة المتمركزة داخل اللواء 82. أيضا أغار الطيران الحربي على وسط المدينة ملحقا أضرار جسيمة بمنازل المدنيين عصر اليوم. وفي عتمان قامت قوات النظام منذ صباح اليوم بقصف البلدة براجمات الصواريخ والمدفعية وارتقاء عدد من الشهداء نتيجة هذا القصف. أما في الحارة كان هناك انتشار القناصة على المزرعة المجاورة للحاجز الشمالي، وانتشار كثيف للشبيحة على الحاجز مع تفتيش دقيق للآليات وتدقيق بالهويات. تزامن ذلك مع قصف من تل الحارة استهدف مدينة جاسم ونمر. وبالانتقال إلى الريف الغربي سمع أصوات انفجارات عنيفة هزت منطقة وادي اليرموك، ذلك جراء غارتين جويتين للطيران المروحي على قرى ريف القنيطرة الجنوبي المحاذي لريف درعا الغربي. أيضا تم استهداف كل من صيدا والمليحة الشرقية ومنطقة الجيدور وانخل وناحتة بالمدفعية الثقيلة. أيضا قصفت كل من انخل والمزيريب الغرية الغربية وداعل بالطيران، حيث استهدف طيران الغدر مدينة داعل بالبراميل المتفجرة أدى إلى استشهاد شخص وجرح العشرات غالبيتهم من الأطفال والنساء. بالنسبة للوضع الإنساني هو متردي في أغلب مناطق درعا وخصوصا المناطق المحاصرة، ومن القرى المحاصرة مدينة نوى التي زاد حصارها على 7 أشهر، وشبيحة النظام يمنعون دخول وخروج أي شيء من المدينة التي يتواجد فيها أكثر من 20,000 من سكانها، وما زالوا تحت الحصار والقصف شبه يومي. ومن أراد الخروج من المدينة فهو تحت مرمى الرشاشات المتمركزة في تل الجابية، حيث استفقنا اليوم على انفجار لغم أرضي بعائلة من العائلات الخارجة من المدينة، وهناك نقص كبير بالمواد الغذائية والطبية داخل المدينة، وهناك نفاذ لكل شيء ممكن أن يؤكل داخل هذه المدينة المحاصرة. محمد، يعني أريد أن أسأل عن أوضاع اللاجئين السوريين على الحدود السورية الأردنية، عن حركة العبور من وإلى الأردن، وما إذا كانت الحكومة الأردنية تسمح بدخول المصابين والجرحى إلى الأردن. نعم أخي الكريم، النازحين على القرى الحدودية وضعهم مزرم بكل ما تحمل الكلمة من معنى، ونحن تجمع إعلاميين درعا نبكي القرار الصادر عن السلطات الأردنية القاضي بفتح المعابر، ونؤكد لكم بأن هذه المعابر لا تزال مغلقة إلى الآن. حتى الجرحى أغلبهم يستشهدون على الحدود السورية الأردنية بسبب الساعات الطويلة التي يقضونها بانتظار موافقة الدخول من جهة، ومن جهة أخرى بسبب المعاملة السيئة التي يتلقونها من حرس الحدود الأردنية. شكرا لك محمد المذيب، كنت معنا من درعا. ينضم